بكم مشاهدينا الكرام إلى هذا اللقاء الخاص اللي نستضيف غريم اليمنيين والذي يتهم بجميع مشاكلهم السياسية والاجتماعية والطبية، الجني ابن الجني، وهو ضيفنا في هذا الحلقة. وأهلا بك يا شيخ. أنت شيخ أو مواطن عادي أو جني، ما مستواك أو ما اسمك أو تفضل. لأن التهم هذه كلها علي أنا. يعني أنت في اليمن متهم بالوقوف وراء كل شيء. إحنا أي واحد يريد يصيح الواحد يا جني، يريد يدعي على نفسه يقول جني شلنا، يدعي على غيره يقول شلوكم الجن، هذا شكله من الجن، هذا كل شيء واحد مرض هذا داخل فيه جني، هذا ولد من الجن. كلنا نربط مشاكلنا بكم، ما بيننا وبينكم لو ما متسلطين علينا هكذا. أولا أعوذ بالله من الإنس الرجيم من كل حدث وصوت وما لذ وطاب بخ. ثانيا هذه الاتهامات كلها اتهامات إنسية باطلة لا أساس لها من الصحة. يعني كيف تحملون كل هذا الشيء؟ يعني كل مشاكلكم هذا اللي ذكرته ترموها فوق هذا الجني المسكين، كم يهدي يتحمل؟ يعني تفهمني انكم بريئين وكذا، انتم متهمين ان انتم وصل بكم لحد تدخلوا لها داخل اليمني وتسكنوا داخله، يعني خلاص ما عاد في شيء مكان ضاقت بكم الارض لما تدخلوا في اليمني هذا وتسكنوا داخله. ادخل في اليمني يعني على اساس اني عاد ادخل في الاولى عاد ادخل الجنه، ما ادخل في واحد هيكل عظمي وبعدين من بيقول لكم هذا الخزعبلات ان الجني بيدخل الانسي؟ نعم. كيف من بيقول لنا يا اخي نص الشعب معتقد انه كل واحد ساكن فيه واحد منكم. يعني لو اقول لك انا ان في انسي بيدخل جني هتصدق؟ لا صراحه. خلاص نفس الشيء. طيب بس انتم ايش دوركم؟ يعني ما بريئين ولا تعملوا حاجه؟ بتوسوسوا للناس انتم. كلامك صح، عملنا الوسوسه، لكن انا وسوس لليمن. ايش وسوس لهم؟ اقول لهم تقاتلوا، يبي يتقاتلوا، اقطعوا الرواتب مقطوعه، كلوا يعني الورث حق اخواتكم حق ارحامكم. يعني شوف مر انت للمحاكم، والله اني بين مر المحاكم اشوف قضايا انه يوجعني قلبي، ارجع ادعي لهم اقول يا الله اهديهم. تمام؟ ايوه. اقول لهم يعني ايش توسوس لليمني؟ يقول لي اسكار، ما بيحصل جميع. من الاسكار؟ ما ايش توسوس لها؟ اقول له يسرق، كلهم حرف ما بين ما يسرق. مرة هكذا حصلت على فرصة عمل ووسوست الواحد، سرق ونهب وبطش وعمل عمارة 4 دور، وفي الأخير كتبت هذا من فضل ربي، وأنا هكذا مجهودي طلع بلاش. استكثر علي يذكر اسمي يقول هذا من فضل وسوستي، يعني الحق الأدبي يذكر اسمي يعني أي شت إنس. صراحة أنا بنرثي لحال الناس في اليمن، لكن الآن خليتني أرثي لحال الإنس والجن في اليمن. أيش الوضع هكذا؟ هذا هو وضعنا. أنا أكلمك بكل صراحة، طبعا أنا من أسرة جنية عريقة، يعني أسرتي يعني جن عريقي، يعني تعرف جن سيناء. ابن عمي يعني من أسرتي رؤساء جن كيري، هذا رئيس، وأنا وس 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 ولليمن. تخيل مرة سيرت واحد قلت وسوس له، طلع من الحيمة، ما كان لي غداء خبز وبسباس، صبح خبز وبسباس، عشاء خبز وبسباس، لو ما قرح لي المعدة. راح مرة عرس، رحت معه، وصلت شفته اللحم، طنت الصحن، الشفوت، السلته، قلت فرصتك يا جني يا ابن الجني ترطب المعدة. قاعد ياكل قال بسم الله، كده احنا جو. الله. رجعت اكل لي فوق الخبز والبسباس، قلنا نوفي تقرح ولا لا حد بقيت معدة ولا متشوف. يا جني خلاص قطعت قلبي، باقي أو ما أجمع لك تبرع. يعني مش مصدق ليه؟ جرب يوم واحد تقع جني. لا مش شيء قاعد جني، أعوذ بالله من الشيطان. وين راح؟ أنا قلت أعوذ بالله من الشيطان، أشوفه مسكين مجرد قلت أعوذ بالله من الشيطان طار، لا يحتاج لطم ولا ضرب ولا دعس ولا خنق. الله كيف سووا بنا. ألقاكم على خير.